مبروك علينا الفوز وصدارة المجموعة. جماعة، تأهلنا في صدارة المجموعة، ولكن حسيت باللي الطرد سهل علينا المباراة. طرد في بداية المباراة سهل الماتش على l'Algérie وعلى بوقرة، parce que كون ما كانش كاين طرد ممكن العراق يصعب علينا المباراة. هذا اللي حسيته. العراق فريق محترم وكان غادي يصعب علينا الماتش لولا الطرد، ولكن مع ذلك فزنا. وكنت متاكد باللي حتى وما كانش كاين طرد l'Algérie تفوز على العراق، parce que les qualités اللي عندنا افضل من العراق. دروك غادي نواجهوا المنتخب الاماراتي. المنتخب الاماراتي ثاني منتخب محترم، عنده اسماء اجانب يلعبوا معاه، ففريق لا يستهان به صراحه. من اللاعبين اللي عجبوني في الماتش صراحه كاين فيكتور الكحل، الثالث مباراة على التوالي نمدحه، ميزان في خط الوسط. واللاعب زاوج عباده، الثالث ماتش على التوالي الشعب الجزائري كامل يشكر فيه، ما شاء الله، قلب دفاع شرس. خونا منا سجل هدف، والجائزه تاعها غادي تكون استدعاء لكأس أمم إفريقيا. كتبوا راكم في التعليقات رأيكم بأداء المنتخب الوطني الجزائري ومن هو أفضل لاعب في المباراة.